بسم الله الرحمن الرحيم. أبنائي التلاميذ، السلام عليكم. Donc هذه هكذايا. نلتقي مجددا مع نص من نصوص اللغة الفرنسية فيما يخص le texte explicatif، النص التفسيري الشرحي، le texte expositif، ها ونشوفوا les procédés و les marques تاع le texte explicatif. Bon، استناو نسقمو شوية la caméra هكذايا. Alors normalement هكذايا دابا، voilà. نحاول ايضا نثبت البطارية parce que راح يخسر لي. Est-ce que راكم تشوفوا هكذايا؟ نقولوا باللي راكم تشوفوا مليح. Bon، شوفوا الاولاد، نقراو النص، ها نقراو النص، OK، ونشرحوا ومن بعد نروحوا les procédés. بصح كاينه حاجه. شوفوا الاولاد، عندي deux remarques نقولهم لكم على الصباح. La première remarque، على بالي كي تقراو النص نتوما ما عندكمش صبر مع اللغة الفرنسيه، خاصة عندكم حساسيه، اللي عندكم une allergie. واش ديروا؟ تروحوا يا الاولاد، على بالي بكم واش ديروا، تشدوا الانترنت ودير la traduction تاع جوجل وتقرا النص، تفهمو ككل. مليحه، ماشي مليحه، ولكن ما تساعدكش. Parce que ليه تساعدك في فهم الموضوع، ولكن وربما تجاوب على les questions تاع la compréhension، اسئلة الفهم، ولكن كي تدخل مثلا في le champ lexical وفي les synonymes و باش تعبر، ما تعرفش، ولا باش ترجع الى شيء معك معين في النص ما على بالكش به وراح، parce que ما تعرفش المفردات. شوفوا، الترجمة هذيك نتاع النصيه التامة الشامله، يعني مجملا، ما تساعدكمش، ما تتعلموش. تخرجوا منها بحاجة انكم تفهموا فحوى النص، لكن باش تزيدوا حاجة في اللغة الفرنسية ما تزيدوش، parce que لا، اللغة راهي عبارة عن مجموع. تبدا الكلمه هي مبدا التعلم، تبدا من الكلمه. Bon، عندنا الحرف، c'est vrai، mais حتى الحرف يسمى كيما نقولوا هنايا ولا d'accord، الحرف يعتبر كلمة في العربيه. واش قريتو؟ قلتو الكلمة تقدر تكون حروف او اسماء او كذا او كذا. الكلمه، تعرف الكلمه، كي تعرف الكلمة كل يوم مثلا ولا كل نص، شوفوا على الاقل، ها نعطيكم سر، كل نص اخرج منه زوج ثلاث كلمات تتعلم. دير ربعة خمس نصوص تتعلم واحد، قالوا 15 20 كلمة وهكذا. Il faut تتعلموا الكلمات وديروا كناش. انا قلت لكم ديروا كناش. انا وعندي بنتي راهي كيما نتوما، la même chose، تجيب تحط جوجل، عمها جوجل، allez دير la traduction، تجبد la traduction، تفهم النص، mais كي نقول لها ارجعي لي الكلمة الفلانية الفلانية واش هي، ما تعرفهاش. C'est malheureux، c'est malheureux. Bon، نبداو. النصيحة الثانية واش هي اللي كنت راح نقولها لكم الاولاد؟ حنا كبرنا عندنا نساو، والله نسيت، من بعد كش ما نتفكر نقولها لكم. Alors نبداو. Qu'est-ce qu'une allergie؟ ما هي الحساسيه؟ Qu'est-ce qu'une allergie؟ C'est quoi une allergie؟ ما هي الحساسيه؟ L'allergie هنا c'est une question. شوفوا le titre جابه لكم في شكل سؤال. علاه؟ Parce que le texte explicatif il répond à la question c'est quoi، pourquoi، comment، d'accord. Qu'est-ce qu'une allergie؟ L'allergie est une réaction excessive، يعني الحساسية هي ردة فعل، كما تلقاو في الفيزياء، ردة فعل excessive، مفرط فيها. قريتو في العلوم، الحساسية هي ردة فعل مناعية مفرط فيها. يعني واش حاب يقول مفرط؟ يعني كاين ناس عندهم كيقيسهم جسم غريب، هو غير ممرض في الاصل، ما يمرضوش، لكن اذا ناس اخرين ما عندهمش المناعة الكافيه راح هي تعتبر هذاك الجسم الغير ممرض، تعتبره جسم غريب ممرض، ودير التهابات ودير كذا، يعني دير ردة فعل قوية جدا، d'accord. Est une réaction excessive، يعني ردة فعل مفرطة، excessive يعني مفرط، de l'organisme، تاع العضوية، يعني تاع الجسم. ردة فعل لماذا؟ À une substance، ردة فعل لمادة qui lui est étrangère. كي ترى la substance، يعني المادة التي هي بالنسبة ل l'organisme راهي غريبة. جسم غريب. Cette réponse excessive، هذا الرد ولا هذا la réponse، يعني الرد هنا مش ردة الفعل، هنا الاستجابة. Voilà، cette réponse excessive، استجابه. حنا نقولوا la réponse هي الجواب في الجسم، في المناعة الجسم نقولوا الاستجابة المناعيه، ولا نقولوا رده الفعل المناعيه، d'accord؟ Donc هنا réaction و réponse عندهم تقريب نفس المعنى في هذا النص. Cette réponse excessive de l'organisme، يعني هذه الاستجابة المفرطة، أو عاود كنا الكلمة، de l'organisme face à un agresseur. Face à، شفتي هذا face à، هذا يعني à، نقدر نختزلها في à. ها الغرايب تاع اللغه، شفت كيفاه؟ يعني la réponse اتجاه، حيال، d'accord؟ Face à يعني في وجه un agresseur. La face هي الوجه، face à في وجه un agresseur، ولا الرد ولا الاستجابة لي un agresseur. Agresseur، c'est le verbe agresser، جا من le verbe agresser هو الفاعل، l'agresseur هو المعتدي، هو المعتدي، agresser هو يعتدي. Un agresseur qu'on appelle allergène. شكون هو l'agresseur هذايا؟ كيف نسميوه؟ Allergène، d'accord؟ Allergène يعني ماده، لا اله الا الله محمد رسول الله، هذو كل في العلوم قريتوهم. المادة يعني allergène، المادة التي تتسبب في الحساسيه، d'accord؟ والجسم الغريب المتحسس في الحساسية عنده اسم حتى باللغة العربيه، نسيتو. Alors تفكروا الدروس تاعكم، d'accord؟ Allergène ممكن الجسم المحسس نعرف، comme les pollens. Les pollens هما الرحيق نتاع الازهار، la poussière كيما الغبار، les poils de chat يعني شعر تاع القطط، les cacahuètes الكاوكاو. كاين ناس كي تاكل كاوكاو با يمرضوا، oui، عندهم une allergie les cacahuètes ويمرضوا مرضى صحيح، attention. Les poils de chat تاني يعود انسان يعطس، la poussière كيف كيف، تجي يماك مثلا تنظف الصباح وكذا وتبدا تنفض، تسمح تبدا تعطس، عندها une allergie la poussière. Les pollens، تخرج مثلا تتجول في حديقة ولا كذا تبدا تعطس، حاب يقول عندك allergie للرحيق نتاع الازهار، d'accord؟ Donc نعاودو، cette réponse excessive de l'organisme face à un agresseur qu'on appelle allergène se retrouve. شكون se retrouve؟ هادي كل شوفوا هنايا ما كاش عندنا le verbe كاع. Cette réponse excessive de l'organisme عندنا adjectif، complément de nom، face à un agresseur le nom، qu'on appelle، هذه on appelle هذه ترجع l'agresseur، donc ماشي le verbe تاع هاد la réponse. وين هو le verbe تاع la réponse هنايا؟ Se retrouve. فهمت كيفاه؟ تقدر تنحي هادوما كاع وتقول cette réponse se retrouve. Cette réponse se retrouve chez plusieurs membres. Donc le verbe c'est se retrouve chez plusieurs membres. Attends, chez plusieurs membres d'une même famille. يعني نصيبوا هذه الاستجابة المناعية المفرطة، نصيبوها، se retrouve تنصاب، نوجدوها أو توجد chez plusieurs membres عند يعني عدة افراد. Membre يعني فرد ولا العضو. مادام نهضروا على العائلة ما نقولوش عضو. كون نقولوا membre تاع une organisation ولا membre تاع une association، تاع جمعية ولا تاع منظمه، نقولوا un membre، نقولوا عضو. بصح في la même famille ما نقولوش حنا عضو في la famille، نقولوا حنا فرد من la famille، d'accord؟ Se retrouve chez plusieurs membres d'une même famille، يعني هاد ردة الفعل هذه ولا هاد الاستجابة المناعية المفرطة نصيبوها عند عدة أفراد من la même famille. شغل تقول اذا صبناها عند عده افراد من la même famille، يعني عندهم ما تقدر تقول استعداد وراثي، d'accord؟ Voilà. La réaction allergique، ردة الفعل تاع الحساسية، peut se manifester de différentes manières. قلت لكم من قبل le verbe هذا se manifester ديما يجي مع les maladies. Peut se manifester يعني تظهر اعراضه، تظهر أعراضه. Se manifester يعني تظهر أعراضه. La réaction allergique peut se manifester، c'est un verbe pronominal هنايا. Peut se manifester de différentes manières، يعني تقدر تتعرض بعدة طرق. يعني l'allergie زعما شغل les symptômes تاعها، الاعراض. قريتو les symptômes هما les signes، الاشارات ولا الاعراض تاع المرض، نقولوا الاعراض احسن. Les symptômes، les marques، كيفاش المؤشرات تاع المرض، d'accord؟ Mais الاحسن نقولوا les symptômes، d'accord؟ كل thème عنده le lexique نتاعو، يعني التعبير تاعو الخاص. Peut se manifester de différentes يعني مختلفة، manières بطرق مختلفة. كيفاش؟ وهنايا درنا deux points. واش هما les différentes manières؟ Par des troubles respiratoires، يعني اختلالات تنفسية، اختلالات تنفسية. Éternuement، مثل ماذا؟ عطاك les troubles respiratoires، عطاك هنا des exemples. قالك les éternuements، العطاس، ولا l'asthme، يعني مرض الربو. Ou par des troubles cutanés، ولا باختلالات جلديه، يعني تظهر على البشره، الجلد الانسان تظهر عليه مثلا اعراض كيما l'eczéma، d'accord؟ هذه هي الاعراض نتاع la réaction allergique. Donc عندنا، شوفوا مليح، شوفوا مليح، شوف مليح، شوف النقطه هذه، شوف ال deux points هذوما، شفت ال deux points؟ وشوف النقطه دي، troubles respiratoires. شوف les parenthèses يرجعوا على من؟ Troubles respiratoires، عطاك exemple، ou او par des troubles cutanés، ولا احيانا يصيروا في زوج. كي تعود عندك ou هذا ولا هذا، ويقدر يكونوا في زوج. Ou par des troubles، كون نحبوا نقولوا هذا ولا هذا نقولوا ou bien، نفصلوا، يعني اما. وهنايا في التخيير جامعه جامعه، او par des troubles، يعني يا اما تكون عنده اختلالات تنفسيه، troubles respiratoires، ولا تكون عنده troubles cutanés، يعني اختلالات جلديه، d'accord الاولاد؟ وشوف ال point هنا، حاب يقول شنو هما les symptômes، هادو ولا هادو ولا في الزوج. لاحظ لي les deux points، لاحظ لي le point، OK؟ صح. L'allergie est un véritable problème de santé publique. الحساسية هي véritable يعني حقيقي، problème يعني مشكل، santé publique يعني صحة عمومية. كي نترجمو نقولوا يعني الحساسية هي مشكل صحي عمومي، يعني ولا مشكل حقيقي تاع الصحة العمومية، يعني مادام يتوشي la maladie ديال touche ولا تقيس ولا تصيب بزاف الناس. علاه؟ هاو يشرح لك، شوف، car هانا car يعبر لك على la cause، parce que، d'accord؟ ولا يدير لك النقطه يقول لك en effet، ها باش يقول لك يعني، ولا يقول لك d'accord car ولا puisque، هادو كل يعبروا لك على la cause، ولا du moment que، du fait que. Car le nombre de personnes allergiques، لأن عدد الأشخاص اللي عندهم الحساسية، le nombre de personnes allergiques augmente، يزداد. قرينا le verbe augmente، هذا ديما تصيبو في هذه الامور تاع الصحه هذه، augmente، diminue، d'accord؟ Augmente يزداد، diminue العكس تاعو ينخفض. Ce sont deux antonymes، sont deux verbes antonymes. Il augmente هذا le nombre هذا chaque année، كل عام، يعني كل عام هذاك le nombre تاع les personnes allergiques غير ما يزيد. Le nombre augmente chaque année، نقطة. Cela est dû، انا ويعطي قلت لك هذيك cela est dû، هذا التعبير يعطيك على la cause. كي يقول لك cela est dû à ولا en grande partie كيما هنا à la، à ولا au، هنا راح يعطيك la cause، d'accord؟ Cela est dû، هذا بسبب، en grande partie يعني الاكثر يعني اعتقادا، à la pollution atmosphérique، hein، à la pollution atmosphérique، يعني الجل ما تصيب هذا المرض سببه شنو هو؟ هو la pollution atmosphérique. Cela est dû، نقدر نحي en grande partie، نحي cela est dû à la، يعني هذا بسبب la pollution atmosphérique. لكن cela est dû en grande partie à la pollution atmosphérique، يعني ما اكثر ما يكون هذا المرض هذا تاع l'allergie، ما اكثر ما يكون en grande partie il est c'est-à-dire à cause de la pollution atmosphérique. هذا المعنى تاع النص، d'accord؟ دوك نعاودو نرجعو نروحو نديرو paragraphe par paragraphe كيما مالفين، d'accord؟ الا كفانا الوقت وما جاتش la vidéo طويله نكملوهم كاع، d'accord؟ Alors نبداو. Qu'est-ce qu'une allergie؟ سؤال. Qu'est-ce qu'une allergie؟ C'est quoi une allergie؟ Donc انا نعرف l'allergie، je vais faire une définition et hop نقرا. L'allergie est une réaction excessive de l'organisme à une substance qui lui est étrangère. هاي la définition، هاو le verbe. Le verbe être وين راح؟ هاوليك. نستعملو بزاف le verbe être في la définition. L'allergie est une réaction excessive de l'organisme à une substance qui lui est étrangère. هاي la définition. هذا c'est le premier procédé explicatif اللي عندنا في le texte explicatif. وقلت لكم باللي le texte explicatif ماشي شرط يبدا لك ب la définition. يقدر يجيب لك une illustration، يقرب لك الصوره ومن بعد يعطيك une définition، تقدر تعرض بهذاك، تتعلق بهذاك المرض ولا بامر يعني غير مباشر ولا مباشر يتعلق به، كيما شفنا في le cas تاع le tabagisme و le tabac، d'accord؟ Donc ديما حط في بالك كي تعرف حاجه راح تستعمل le verbe être en général، عموما، وتقدر la définition تجيك في الاول ولا في الوسط نتاع النص. Alors, cette réponse excessive de l'organisme face à un agresseur qu'on appelle allergène. شوف مليح، هنا جاك le verbe appeler. على واش استعملناه؟ قلنا un agresseur qu'on appelle allergène. L'agresseur هذا واش نسميوه؟ المعتدي هذا على الجسم واش نسميوه؟ الجسم الغريب هذا نسميوه un allergène. هنا عندك un procédé كي تستدلك qu'on appelle، تسمي حاجه، تعطيها اسم scientifique. هنايا هذا يسمى la dénomination. واش سمينا هنايا l'agresseur؟ سميناه un allergène. العلم يعني سميه un allergène. Donc هنا c'est une dénomination. Le procédé هذا الثاني، un agresseur qu'on appelle allergène, c'est un procédé explicatif، يقولوا له la dénomination. ومن بعد تحل لك parenthèse وقال لك l'allergène هذا comme les pollens، la poussière، les poils de chat et les cacahuètes. هنا عطاك امثله. شوف مليح les trois points هنايا. انا قلت لك من بعد قبيله توله لي le point اللي هنا، ها، d'accord؟ وشوف لي les trois points اللي هنا. عندك des exemples. كي يعود عندك les trois points هنا غير حصري او قاعد يعطيك في امثله، parce que بزاف ناس تخلط بين l'énumération و les exemples، بين l'illustration و l'énumération، d'accord؟ في l'énumération يعطيك امور يعددها لك لكنها محدوده، 1، 2، 3. هنا في les exemples يعطيك des exemples، هاو يقول لك مثال، يعني ما كانش حصر. Donc تلقى les 3 points، donc attention. Donc ويستعمل لك comme، كان قادر ما يديرلكش comme، تفاهموا؟ كان قادر ما يديرش comme ويدير لك بين parenthèses كذا les pollens، la poussière، les poils de chat، les cacahuètes، كيما شفنا في النص تاع la vitamine C entre parenthèses. شفنا في les agrumes لقينا le pamplemousse، le citron، les oranges، tatati tatata، d'accord؟ Alors هنا عطاك des exemples. هذا comme les pollens، la poussière، les poils de chat، les cacahuètes، c'est des exemples. Le procédé s'appelle une illustration. Une illustration. L'illustration est un procédé explicatif. هنا l'illustration جات بإعطاء أمثلة. L'illustration توضيح كيما نقولوا حنايا، تقريب الصورة، genre دير صورة. Illustrer هي دير، تعمل صوره. الصوره ديك تقدر تكون، bon، حنا نخمو نقولوا صوره تجي في شكل صوره، ايه، تقدر تجي في شكل صوره، في شكل خريطه، في شكل جدول، في شكل امثله، في شكل هادو هما، d'accord؟ نقربوا للمفهوم في شكل صوره قريبه للعقل نتاع le lecteur. Bon, donc عندنا une illustration par l'exemple. كنا نصور لك هنايا، حط لك هنا صوره ودالك les cacahuètes و les poils de chat وكذا، تفهم نتايا بلي هذوك هما اللي تسبوا في الحساسيه. هنا دالك l'illustration par la photo ولا par le dessin، d'accord؟ هنا في النص عطاها لك une illustration par les exemples. الاولاد، راني نسرع شويه parce que درنا نصين من قبلهم و déjà راكم في وقت الفروض. Alors اللي عنده سؤال ولا معليش خليه لي في ال commentaire نوضح له، OK؟ Se retrouve chez plusieurs membres d'une même famille. Donc هنا ما كاين والو. Alors, la réaction allergique peut se manifester de différentes manières. أيوا، par des troubles respiratoires ou des troubles cutanés. هنا قلنا الأعراض، les symptômes تاع la maladie. هنا عطاك الأعراض، يعني باش تعرف l'allergie عندك عرضين، يا اما واحد فيهم يا اما زوج، mais هما عرضين. عندك des troubles respiratoires، اختلالات تنفسيه، ولا عندك des troubles cutanés. هنا par des troubles respiratoires ou par des troubles cutanés، هنا عطاك un procédé يسميوه l'énumération. ذكر لك وشنو هما، كيفاش تجيك الاعراض نتاع l'allergie. عندك les troubles respiratoires وعندك les troubles cutanés، ودالك نقطه. هنا عدد لك، قالك يا هادي. يا هادي donc ولا في زوج. donc عندك زوج عرضين، عرضين يا اما يكونوا منفصلين يا اما يكونوا مع بعض. هذا ندير une énumération. علاش؟ parce que دالك deux points. L'énumération ديما تبدا ب deux points وتنتهي بنقطه. عندنا عدد معين من les troubles، ما عندناش عدد غير معين، d'accord؟ هذا الفرق بين l'énumération و l'exemple. يعطيك des exemples، genre يدير une énumération غير محدوده. هو في الحقيقه كلمة énumération فيها كلمة numéro، d'accord؟ كاين تعداد، ترتيب، يقدر يكون فيه ترتيب، d'accord؟ يقدر يكون فيه ترتيب ولكنه العدد يكون محدد، عدد يكون محدد، d'accord؟ هذه l'énumération. كي نجي نقول par exemple جسم الانسان يتكون من، كاين حوايج يتكون من جسم الانسان، وبعد في الاخير كي تعددهم كل تحط نقطه، ما ديروش 3 points، ما ديروش 3 points، parce que على بالك جسم الانسان هاو مناش يتكون، تحطهم له كاع. ça dépend واش من جهاز تهضر عليه. مثلا باش ما نهضروش بزاف، تقول الجهاز الهضمي يتكون من كذا وكذا، ما ديروش ثلاث نقاط، ما ديروش ثلاث نقاط، d'accord؟ تحط نقطة parce que tu fais une énumération، voilà. هنا بين هاد les deux parenthèses هذوما، هنا عطينا des exemples على éternuement و asthme، d'accord؟ Troubles respiratoires، éternuement et asthme. هذوما هنايا دارهم لك entre parenthèses باش ي expliquer لك les troubles respiratoires، عطاهم لك entre parenthèses، d'accord؟ نزيدو نكملو هنايا. L'allergie est un véritable problème de santé publique. L'allergie est un véritable de santé publique، يعني الحساسية هي مشكل كما قلنا حقيقي تاع الصحة العمومية، car le nombre de personnes allergiques augmente chaque année. واش يحب يقول هنايا؟ انا قلنا بلي حنا la cause، وشفنا بلي كي نهضروا على la cause ولا la conséquence حنا نمدو في des marques du texte explicatif. قلنا le texte explicatif فيه des marques، فيه des procédés وفيه des marques. Les marques هادوما قلنا la tournure impersonnelle، le on indéfini، قلنا le présent de vérité générale ولا le présent intemporel. واش قلنا ثاني؟ قلنا les rapports de cause et de conséquence. نصيبو les rapports de cause et de conséquence ولا يقولوهم les rapports de cause à conséquence، parce que كون تعكس une cause تقدر ترجعها conséquence، une cause ترجعها une cause، d'accord؟ هادو قريتوهم في la grammaire في السنوات اللي فاتوا، كون تصيبوا وقت نعاودوهم، d'accord؟ Alors l'allergie est un véritable problème. هنا عندك la cause. دائما في les textes explicatifs تصيب la marque نتاع les articulateurs هادوما، les causes وال conséquences، تصيبهم موجودين في النص من المؤشرات. Cela est dû، هذا ثاني هنايا، en grande partie à la pollution، هذا بسبب la pollution atmosphérique. Donc هنايا شفنا عندنا aussi، je sais pas si on a d'autres procédés، ممكن فاتوني des procédés هكذا اول وهله على صباح ربي، d'accord؟ اول وهله ممكن تتمخخ نتايا وتصيب d'autres procédés اللي ما شفناهمش، d'accord؟ احيانا الاستاذ يقول لك هاي ليك انا شفت procédé ما شفتوش، ولا انت شفت procédé ما شفتوش، donc اجتهدوا. Bon، هاي عندنا تقريبا 25 minutes الا ما غلطتش في la vidéo. Donc الاولاد نحبسوها لهنايا، OK؟ نحبسو هنا la vidéo et on se voit la prochaine fois pour répondre aux questions. Tiens, on va traiter le sujet en entier المرة هذه. نشوفوا les questions تاع compréhension de l'écrit, etc., etc. Ok les enfants, هاي. L'équipe, bye bye. En fait قبل النص راه موجودة في الانترنت، هاو l'origine تاعو، هذه Opiniâtre ولا شنو، تصيدو في DZ Exam تصيبوه، يعني c'est des sites كتر خيرهم، يعني ها عطينا هاد الامور، ان شاء الله تعم المنفعه. هاو ليكم اللي يحب يدير capture d'écran، je sais pas si c'est possible هكذايا، voilà، هاو ليكم النص صغير، voilà، ديروا capture d'écran، عاودو ونتلاقاو ان شاء الله. Allez، السلام عليكم.